السلام عليكم حبيباتي الغاليين، واش راكم؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الصحة لاباس؟ على بالي باللي تحيرتوا عليا وتقلقتوا عليا. هنايا حبيباتي راني نقول لكم راني في ليديمكو، صح كنت شي عيانه ولا غ la tension، وش نقول لكم، كان تان شوية بابا شوية عيان، يعني دوك الحمد لله. كان قاعد عندي، دوك راهو عند امينه اختي، حب يروح يبدل الجو. واش نقول لكم حبيباتي، على بالي بلي تقلقتوا عليا، عندكم بزاف ما شفتونيش. هنا حبيباتي راني نقول لكم راني في الديمكو، لاخاطش كي راهي الرحلة، لاخاطش خفت يعودوا يجوا وما يلقاونيش في الدار ولا هاكم على بالكم. تسمى واحد تسمى التعب تاعو واش قال كان تعب لهنا والميزيريه هذيك تسمى كامل تروح له. نقول لكم حبيباتي راني في الديمكو على جال الرحلة، بالك الشهر هذا، بالك الشهر اللي جاي ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله ربي يفرحنا ويفرح كل مؤمن ان شاء الله يا رب العالمين. هنا حبيباتي نقول لكم راني تلفزيون صغير لولادي ومع الرياشه، وهذه الخزانة تاعني لولا غطاها لي واحد من الغاية. نقول لكم هنا راني خملت براكتي وكما على بالكم. هنا حبيباتي ثان الكوزينة تاعي راني خملتها، هاي ليك خملتها. ايه يا ما تسمى الكوزينة هذه شعقبتيها. هنا راني نطيب، عندي شوية تاع اللحم راني نطيب، هذيك الرقبة تاع الكبش هاني نطيب فيها. الساحة هنا راكم تشوفوا فيها، ها مليك البيادن كنت نغسل في المواعن، وهنا راني زربتها بالنيلو. هاي ليك، هاي ليك حبيباتي، هاي اذا كان ضيفه هاي. ونقول لكم ربي يحفظكم حبيباتي، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ان شاء الله باذن الله. سلام حبيباتي، وبالمناسبة هذه نقول لكم كامل مبروك على وليداتكم الباك، ان شاء الله تفرحوا بهم ان شاء الله، العقوبة لحاجة واحدة اخرى كبيرة ان شاء الله، la licence ان شاء الله يا رب العالمين. هاي ليك شيرين، مايا، هاي ليك، عبد الرحيم، بطوش، وتقول لهم حبيباتي j'aime abonner انا. واش دير لك؟ abonner. هذا تفكر abonner. حبيباتي انا طيبت سباغيتي، سباغيتي وقولها عبد الرحيم ديروا لي j'aime. ايه حبيباتي قولي لهم شيرين مبروك عليكم اللي جابوا الباك. مبروك عليكم. مايا مبروك عليكم اللي جبتوا الباك، ان شاء الله الحاجة واحدة اخرى العقوبة لحاجة واحدة اخرى ان شاء الله كبيرة ان شاء الله. يعطيكم الصحة حبيباتي وربي يحفظكم إن شاء الله. وراني قلت لكم بلي راني في الديكو على جال الرحلة، إن شاء الله ربي يفتح على كل مؤمن إن شاء الله يا رب العالمين، ونتلاقاو في فيديو واحد آخر إن شاء الله.